يا ابو بجاد يكن الحشا برد النسايم ولا يرتاح الى قامت الذكرى ترودها وتجتاحه لحل المسا حطت ما بين الضلوعه ومراح ثقيلا على الخاطر وصلفها وجراحه الى تشفق ياخذ ضميري معها لا راح لكن الضمير مقيمه والشمس طياحه نديم السهر لو ينكشف صدرها الفواح حمس للشعيب انعشب تلطوله سراحه يشوف الضحى مثل التباشير والافراح على الضايق اللي دمعته التشويه الراحه مضالي زمان ولا فتيله ولا مصباح ولا طارفه علم من الغيبه والضاحه من العام الاول سني انقله حصاه ترزاح لو دفها بالصبر مهيبه من زاحه مثل فرصه العصفوره من صده الفلاح ابي فرصه يلقابها الخاطره بسياحه لو ان الغرامه يطير اللي بدون جناح لقيت القلوب الخضر بالجو سباحه لكنه حكمه للمحبه بدون سلاح لحط المشاعر بين قفلها ومفتاحه يا ريت المحبه مستقلها عن الارواح صارت عواقبها خطيره وذباحه يا شين الفراق اللي لا جيه ولا مرواح لعلك رجال خاطر على راس مرواح يا سلام.